السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات المهاجرين المقيمون بالولايات المتحدة الأمريكية، والذين لديهم تساؤل عن لم الشمل العائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. قبل البدء في البرنامج لا بأس أن أوضح لكم نقطة مهمة. هناك برامج قمت بتنزيلها سابقا عبر القناة تعنى بلم الشمل العائلي إلى أمريكا، ممكن أن تعودوا إليها وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر. إذن نؤكد على كل من يطرح التساؤل المهم عن الهجرة إلى أمريكا عن طريق لم الشمل العائلي. هنا للتوضيح: الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية عن طريق لم الشمل العائلي يشتغل عليها بضوابط من طرف قانون الهجرة الأمريكي، وهي مخولة للمهاجر المقيم قانوني. نؤكد هنا على الذي لديه البطاقة الخضراء أو ما يسمى بالجرين كارد، وهذا المهاجر محسوب على المقيمين الدائمين بأمريكا، ويعد من الذين هم مسموح لهم لكي يقوموا بإلم شمل أزواجهم وأبنائهم فقط لا غير. وبالنسبة للأبناء، إذا أراد المعني بالجرين كارد أي المهاجر المقيم، نقصد سواء الأم أو الأب، إذا أرادوا أن يشتغلوا على تقديم طلب لم شمل الأبناء، فهنا نؤكد لازم على الأبناء أن نجدهم غير متزوجين، وبالنسبة لأعمارهم سواء فوق من 21 سنة أو تحت من 21 سنة، هذا لا يمنع، مسموح بلم شملهم سواء عن طريق الأب المقيم بأمريكا أو عن طريق الأم المقيمة بأمريكا. في كلتا الحالتان، في حالة أن الشروط متوفرة في الأب ممكن أن يقدم للأبناء. وضحنا سواء أعمارهم فوق من 21 سنة أو تحت من 21 سنة يجب أن نجدهم غير متزوجين، وكذلك نفس الشيء في حالة الأم مقيمة إقامة دائمة بأمريكا، هنا ممكن لها كذلك نفس الشيء أن تقوم بإلم شمل الأبناء سواء فوق من 21 سنة أو تحت من 21 سنة، شرط أن نجدهم غير متزوجين. إذا هنا وضحنا بأن المهاجر الذي لديه الجرين كارد، الفئة المسموح بلم شملها إلى أمريكا، هنا نؤكد الزوجة والأبناء فوق من 21 سنة أو تحت من 21 سنة، شرط أن نجدهم غير متزوجين فقط لا غير، لا يزيد على هذه الدائرة والفئة التي سردناها عليكم ووضحناها لكم. أما بالنسبة للمهاجر الذي أقام منذ فترة يعني بالجرين كارد وتحصل على الجنسية الأمريكية من بعد، فيخول له قانون الهجرة الأمريكي أن يقوم بلم شمل الزوجة. الأبناء سواء تحت أو فوق من 21 سنة، متزوجين أو غير متزوجين، هذا لا يمنع. زائد ممكن أن يقوم بلم شمل الوالدين، زائد ممكن أنه يقوم بلم شمل الإخوة إلى أمريكا. إذن هذه الدائرة التي وضحناها لكم من أقرباء المهاجر الحاصل على الجنسية بأمريكا هي المسموح بلم شملها لا غير. بالطبع الفارق هو شاسع ومختلف بين لم شمل دائرة أولى ودائرة ثانية سواء عبر الجرين كارد أو الجنسية الأمريكية. وأكدنا بأنه عن طريق الجرين كارد الفئة من الأفراد هم محسوبون ومحصورون في الزوجة والأبناء، أما عن طريق الجنسية الأمريكية فالفئات هي تختلف، ووضحناها لكم بأنها تشمل الزوجة، الأبناء فوق وتحت من 21 سنة، متزوجين أو غير متزوجين، إخوة، والوالدين. إذن هؤلاء بالطبع هم مشمولون في التقديم على طلب لم شملهم من طرف المهاجر الذي هو لديه الجنسية الأمريكية. ونؤكد
بأنه كل هؤلاء المراد لم شملهم إلى أمريكا تختلف المدة المنتظرة القانونية للم شملهم إلى أمريكا. ونؤكد سواء أنكم مهاجرين عن طريق القرعة أو لم شمل عائلي أو فيزا بشكل آخر مثلا استثمار، بالطبع هؤلاء معنيون لكي يقوموا بلم شمل عائلتهم سواء دائرة أولى أو دائرة ثانية. إذن مثلا أنت هاجرت عن طريق القرعة، هاجرت عن طريق لم شمل عائلي، هاجرت مثلا عن طريق فيزا استثمار أو فيزا عمل، وبالطبع هنا تحصلت على الإقامة الدائمة، فمخول لك أن تقوم بلم شمل أقربائك أو أهلك الذين وضحناهم لكم سواء دائرة أولى أو دائرة ثانية. هؤلاء هم المخول للمهاجر أن يقوم بلم شملهم إلى الولايات المتحدة، شرط أن نجد هذا المهاجر المقيم بأمريكا تتوفر فيه الشروط المطلوبة للتقديم على لم شمل أهله سواء درجة أولى أو درجة ثانية. ونؤكد هذه الفئات لا يمكن أن نزيد عليها أفراد آخرين من الأهل، سواء مثلا أبناء العم أو العمة، أبناء الخالة أو الخال إلى غير ذلك. هنا وضحنا لكم الدائرة الأولى والدائرة الثانية هي محسوبة أزواج أبناء إخوة والدين فقط لا غير. وللتأكيد على كل من يريد التقديم لأهله يجب أن تتوفر الشروط المهمة في المهاجر مقترنة مع الجرين كارد أو الجنسية الأمريكية. نزيد عليها مؤهلات أو شروط أخرى لازم أن تتوفر في المهاجر زائد الجرين كارد والجنسية الأمريكية. لازم أن نجد هذا المهاجر متوفر على دخل سنوي مهم، مسكن محترم، توفره على عمل، أداء ضرائب إلى الحكومة الأمريكية، حساب بنكي إلى غير ذلك من الشروط المطلوبة للتقديم على لم شمل الأهل إلى أمريكا. وينبغي من المهاجر عند تقديم طلب لم شمل العائلة أن يعرف كل ما هو مطلوب منه عند التقديم بالولايات المتحدة. وبالطبع الطلب يقدم بأمريكا أي داخل أمريكا ويمر بمراحل مهمة لدى دوائر الهجرة. وهنا نؤكد سواء قدمت لوحدك الطلب لدى دوائر الهجرة هذا لا يمنع ويخول لك قانون الهجرة الأمريكي هذا، أو في حالة أنك لا تعرف كيفية تقديم طلب لم شمل العائلة فممكن أن تستعين بمحامي هجرة، هذا كذلك لا يمنع، فقط يجب توفر شروط التقديم في المهاجر الذي هو مقيم بالولايات المتحدة الأمريكية إذا أراد نجاح طلب لم شمل عائلته بالولايات المتحدة الأمريكية. نؤكد وننصح قبل تقديم طلبكم لدى دوائر الهجرة أن نجد بأن هذا المهاجر صادق في كل شيء لكي لا تقعوا في المحظور، وهذا بالطبع سوف يخدم طلبكم بدون أنكم تقعوا في المحظور. وكذلك ننصح عند تقديم طلبكم لازم أن تقدموه بدون تزوير أو كذب إذا أردتم النجاح لمن هو مراد لم شمله لأمريكا لكي يتحصل على الفيزا في أحسن الظروف والأحوال. لأنه كلما وجدنا الطلب واضح ومكتمل ومتوفر جميع الشروط المطلوبة فالمعني بلم الشمل إلى أمريكا سواء زوجة أو أبناء أو والدين أو إخوة ممكن لهم أن يتحصلوا على الفيزا بنجاح بدون عرقلة. ونوصيكم بعدم الكذب والتزوير في ملفات تقديمكم لأهلكم، وإن شاء الله نضمن لكم الحصول على فيزا لم شمل عائلي بجميع فئاتها سواء درجة أولى أو درجة ثانية، لأنه الصدق يتبعه النجاح في الحصول على الفيزا
في حالة أنه هناك وجدنا بالملف كذب وتدليس وتزوير، بالطبع الشخص المراد لم شمله إلى الولايات المتحدة لن يتحصل على الفيزا، وممكن أن الملف يقف بالولايات المتحدة الأمريكية بدون الموافقة عليه. إذن هنا نصدق في أقوالنا وأفعالنا إذا أردنا التقديم على لم شمل عائلتنا إلى أمريكا، وبالطبع دائما نؤكد على توفر الشروط المقترنة مع الجرين كارد والجنسية الأمريكية. ونؤكد بأنه لم الشمل العائلي إلى أمريكا ليس بالسهل والهين. اعلموا بأن المهاجر المقيم بأمريكا مخول له أن يقوم بلم شمل أهله بشروط موضوعة وصارمة يجب أن تتوفر فيه، فإن توفرت بالطبع فهنا الطريق هو ممهد له للم شمل عائلته. أما في حالة أنه غير مؤهل للم شمل عائلته فلم الشمل بالطبع لن ينجح. وبالطبع هنا نؤكد دائما ننظر إلى المؤهلات والشروط التي تتوفر فينا، سواء مثلا لدينا جرين كارد أو جنسية أمريكية. ننظر إلى النقاط المهمة والتي تظل كذلك أساسية، لازم أن نجدها كما وضحنا لكم قبل قليل مقترنة مع الجرين كارد والجنسية الأمريكية. لازم دخل سنوي، لازم مسكن عمل نتوفر عليه حساب بنكي، وبعض الشروط الأخرى الموضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي، والتي لازم وواجب ومؤكد أن تتوفر في المهاجر سواء لديه جرين كارد أو الجنسية الأمريكية إذا أراد التقديم بنجاح لعائلته سواء درجة أولى أو درجة ثانية. ووضحنا بأن الفئات هي مختلفة، سواء أزواج، أبناء، إخوة ووالدين، وكذلك وضحنا بأن المدة المنتظرة تختلف ما بين هذه الفئات، والتقديم يتم بالولايات المتحدة سواء قدمت مثلا الطلب لوحدك أو عن طريق محامي، فإن شاء الله أموركم بخير. وأتمنى أن تكون جميع النقاط واضحة ومسار موفق لكل من هو بصدد ومقبل على لم شمل عائلته إلى أمريكا، وبالتوفيق للجميع. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم فلا بأس أن تقوموا بطرح أسئلتكم سواء متعلقة ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، وإن شاء الله سوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.